Herkes السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ان شاء الله تكونوا بألف صحة وهنا، ان شاء الله تكونوا ديما مهنيين ديما لاباس. على بالي بلي طولت عليكم وسمحوا لي، الله غالب جوز. نزيدوا له ربع كاس تاع زيت، نزيدوا له نص كاس تاع السكر، نص كاس سكر، زيدي لها مغرف صغيرة تاع la vanille ومغرف تاع قهوة بيكربونات الصوديوم وزوج حبات تاع البيض، وحطيهم فوق النار وحركي حركي حتى يذوب لك كلشي. نحرك نحرك حتى يذوب كلشي. شوفي كيفاش دير لك كي الرغوه، شوفي وشي كي طيبي ال flan شغل حاجة تطلع لك هكذا تولي لك. نحيها من فوق الفرن وخليها تبرد. هايديك زيد لها الفرينة حتى نطمري العجينة، لازم تكون طرية، ما نخلوهاش عجينه يابسة، لازم تكون طرية بزاف. لازم تكون هاك. شوف هايديك بسطيها مليح في السنيوه. هايديك كيفاش طابت وهي سخونة، اقسموها على زوج هكذا، قسموها هكذا على زوج ونحولها اطراف. هذه الاطراف من بعد نطحنوها هكذا هكذا. بعد ما قسمناها بردت، شوفي السمك تاعها هايديك. نديرو لها المعجون ونرمدو لها هذوك الطروفه نكونو طحناهم ونرمدوه. هايديك كنت سبقت ودرت معاكم حلوة كيما هذه ولكن بالكريمه، ودارت لي اعجاب الله يبارك. الحلوة قديمة قديمة نعرفها. هايديك نزيدو لها الطبقة اللي تجي من الفوق. زدنا درنا الطبقة الثانية، نزيدو نديرو لها هي ثانيك المعجون. كي كطو بعد ما طحناه ندردرو هكذا. هاي لك النتيجة، شوفوا كيفاش تجي روعة. كاطو ريس بطريقة جزائرية.